نلتقي من جديد أيها المبرمجون في برمجة خاصة تعرض أجزاء التاريخ: سنة، شهر، يوم. هذه البرمجة موجودة ضمن الموديول، لا يوجد لها عمل ضمن خلايا الإكسل. بدأت البرمجة لنراها تنفيذيا. نافذة تعرض التاريخ، هذه هي النافذة. تم اختيار متحول متغير، أعطيناه variant. يمكن أن نعطيه date لأننا نعرف أن محتواه تاريخ. تم إعطائه القيمة، وهذه القيمة تم وضع الإشارة المربع قبل وبعد. وهنا رسالة عرض لمحتوى MDR1. تم عرض لنا هذا المحتوى. في الأوكي سوف يعرض لنا محتوى MDR، لكن السنة فقط، وهنا اليوم فقط، وهنا الشهر فقط، وهنا الربع. يعني نحن الآن موجودين في أي ربع من السنة، أو هذا التاريخ الذي تم وضعه. بنلاحظ عرض لنا السنة، وعرض لنا 17 اللي هو اليوم، النظام الأمريكي من التاريخ. وهنا عرض لنا الشهر، وآخر رسالة عرض لنا أننا الآن في الربع الثالث من السنة. هذه هي البرمجة التي اخترناها لليوم. عملية تخاطب بين متحول وقيمة تم وضعها مباشرة ضمن أسطر الفيجوال بيزك، لم نعطيها عن طريق الخلايا الإكسل. وهنا رسائل تعرض لنا التاريخ بشكل كامل، ثم التاريخ جزء منه، وانتهت البرمجة لليوم. أرجو أن تكون مناسبة ومفيدة لكم. سوف نتعمق في هذه الأمور الخاصة بالتاريخ في الدروس القادمة. نلتقي غدا إن شاء الله.